ايوه، انا عايزه اقول لك معلومه مهمه جدا جدا جدا. اللي مش هتاكل من الطاجن دوت، واللي مش هتفكر تعمله، واللي مش هيكون عندها حله فخار، تعتبر نفسها ما كلتش وما طبختش وما عملتش اي حاجه. تعالي معايا كده، هاتي شويه فراخ حلوين ايا كانوا، وهاتي شويه توابل، كزبره، كمون، بصله زي ما انت شفتي كده. تمام كده، شويه ملح، شويه سبع بهارات، خلينا مع بعض للاخر، فلفل اسمر، زائد شويه كركم، زائد شويه صوص الفراخ اللي احنا كنا عاملينه مع بعض. قلبي بقى التقليبه دي كلها مع بعض، والصوص ده انا هعمله لكم تاني في فيديو تاني عشان افكركم بيه. تمام، قلبنا الخلطه الحلوه الجميله دي مع بعض. وتعالي كده امسكي الفراخ بتاعتك دلكيها، انا كنت بدلكها كده تدليكه حلوه انا ومروان، وبنعمل لها المساج. سميتي بسم الله وصليتي على رسول الله قبل ما تعملي اي حاجه؟ لا طبعا نسيتي وجايه تنسيني معاكي. مش عايزين ننسى يا جماعه، عشان يبقى اكلنا فيه خير وبركه وكل حاجه جميله. تمام، ادي الفراخ بتاعتنا اتبلت، دخلها التلاجة لمده ساعتين 3. بص بقى هتبقى جميله جميله جميله. مش قلت لك اللي ما عندهاش حله فخار تبقى فعلا لا اكلت ولا طبخت؟ بس الحله دي بتتحروق في يا جماعه، نوع حله الفخار ما بتحروقش منك. تمام، وكمان لازم تحطي كمان تحت الحله الفخار او الطواجن كمان شياطه، يعني دي حاجه لازمه جدا. تمام كده حبيبتي، تعالي هاتي معلقتين سمنه بلدي كده كبار كده حلوين، او زبده زي ما تحبي، بس انا بفضل السمنه. تمام كده، وهاتي بقى الفراخ اللي احنا تبلناها، امسكيها شوحيها تشويحه حلوه قوي. هنضربها ضربه، بصي بقى انا بستحلف لها ازاي، زي ما انت شايفه كده. اضربي بقى وشوحي، وانا ومروان بقى إيه يعني قررنا انا وهو ان احنا اللي نعمل الاكله ديت وناكلها سوا انا وهو قبل ما حد يشوفنا. تمام، هاتي بقى شويه فلفل حار على شويه فلفل الوان. مروان يعني بصي مقرر ان هو اللي يطبخ بايده يا جماعه، يعمل لكم النهارده الاكل بايده. بصي بيطلع طعمه حلو وعسل، وهو غاوي يطلع شيف صغير كده. تمام كده حبايبي، ادعوا له بقى دعوه حلوه، وادعوا لي كمان دعوه حلوه. اعملي منشن لصحباتك، خلي الصفحه تعلى تاني. صفحات كلها وقعت يا بنات، إيه اللي حصل؟ ايه رحتوا فين؟ المهم خليها على الله، واللي على الله ما بيندمش. ماشي، المهم هاتي بقى بقيه الفلفل بتاعك، وهاتي بقيه الخلطه اللي نزلت من الفراخ، وامسكيها على نفس الزبده ونفس التشويحه، وقلبيها كده. معلقه من الكركم زي ما انت شايفه كده، معلقه من الحبهان المطحون، وورق لوري مطحون. ماشي، وتمسكيهم تقلبيهم تقليبه حلوه زي ما انت شايفه كده، هيديكوا ريحه وطعم رهيب رهيب رهيب. ارمي عليهم الرز اللي احنا غاسلينه، كوبايتين من الرز كده، واديهم بقى تقليبه مع بعض. هتاكلي بصي الليله دي كلها مش هتتعمل الا في الحله ديت. تكوني مجهزه ميه سخنه جنبك بعد ما تقلبي الرز كده وتظبطيه، وحطينا ورق لوري وظبطناهم، وجبنا الفراخ اللي احنا شوحناها مع بعض كده يا بنات، وبدانا ان احنا نرصها مع الرز. تمام كده حبايبي، مش هنستنى ان الرز يتشرب، لا، وهو بيتشرب كده مع بعضه ده ياخد من ده على طول. ده الادام اللي انا بصفيه اللي نزل من الفراخ. عايزه اقول لك هتاكلي حته حله، يعني مش حله، طاجن. اعتبريه طاجن بقى، اعتبريه حله، انما الفخار بيخلي الاكل جميل. بعد ما تشرب كده مسكتها بقى ايه، دخلتها الفرن زي ما انت شايفه كده. هتقعد معاكي اقل من نص ساعه. احنا كده كده الفراخ بتاعتنا متشوحه، طالما اتشوحت مش هتاخد معاكي سوا، والرز نفس القصه. تمام كده حبايبي، تعالي بقى نشوف الفراخ الجميله بتاعتنا كده سخنه. انا ما بقتش عارفه اقطعها والله يا بنات، وانا ومروان مستنيين ندوق الاكل زي ما انت شايفه كده. مروان يقول لي يا ماما هو سخن مش هعرف ادوق، اقول له يا مروان والله سخن يا مروان. بقينا بقى ايه، حاولت ان انا اقلبه كده عشان ادوقه وادوق مروان معايا. اوعي تنسوا الملح يا بنات، طبعا انا حطيت ملح بس ايه ممكن اكون نسيت اقول لك عليه طبعا، بس ده ما بتنسيش اساسا عشان هو حاجه اساسيه. تمام، مروان عجبه عجبه عجبه، يقول لي يا ماما جميل، تعالي احنا نتسلى يا ماما على بال ما بابا يجي وعلى بال ما يجهزوا. ده برضو الصوص اللي احنا بنعمله يا جماعه جنب الفراخ او جنب المشويات، دايما بيكون عندي في التلاجة. برضو هعيد لكم الفيديو ده تاني في فيديو تاني اخر، بحيث افكركم بالفيديوهات دي. ادوني بقى منشن وادوني لايك وشير.